في واحد استلف من اخته 250 تمام. واستلف من اخوه 250، يبقى كده معاه كام؟ 500. حلو. راح اشترى موبايل ب 450، يتبقى معاه كام؟ 50. حلو. ادى لصاحبه 30 جنيه، يتبقى معاه كام؟ 20. ادى لاخته 10 ولاخوه 10، يبقى ده باقي له كام وده باقي له كام؟ 240 و240. 240 و240 كام؟ 480. و30 جنيه كانت مع صاحبه، يبقى 510. وهو كان في الاول مستلف كام؟ 500. ال10 زياده دي جت منين؟ قال لك اهو. قال لي ايه؟ من عند ربنا. ازاي؟ انت اللي حاسبها. يعني خد 250 و250. حلو. دي من اخته وده من اخوه. اشترى موبايل ب 450، يتبقى كام؟ 50. سلف صاحبه 30 جنيه. ماشي، يبقى كده بقى معاه 20. ادى لاخوه 100 10 ولاخته 10. يبقى يعني مجموع من الاثنين 480. طيب